السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن عقار جديد من شركة ميرك الأمريكية ضد فيروس كورونا. تمت الموافقة عليه من منظمة الغذاء والدواء الأمريكية للحالات البسيطة والمتوسطة اللي هي مش محتاجة أكسجين. هذا العقار اسمه مولنو بيرافير. مولنو بيرافير ده هذا العقار يعتبر عبارة عن أقراص بتتاخد صباحا ومساء لمدة 5 أيام. وهذا العقار بيعمل نسبة شفاء تصل إلى 50% في هذه الحالات. طبعا هذا العقار تم التصريح به، وبالتالي شركة ميرك ادت الترخيص لإنتاج هذا الدواء للعديد من الشركات الأوروبية وأيضا لبعض الدول الأخرى. وبالتالي أصبح هذا العقار متوفر في العديد من الدول ضد فيروس كورونا، الحالات البسيطة والمتوسطة التي لا تحتاج للحجز في المستشفيات أو التي لا تحتاج لأكسجين. طيب، بالنسبة لهذا العقار طبعا احنا عارفين ان في سباق ما بين الشركات وبعضها. عرفنا ايضا ان هذا العقار غير مسموح به للسيدات الحوامل، وان هو بيتاخد للوقاية. مش للوقاية، لا، ده للعلاج. الوقاية هي الحاجة الوحيدة اللي هي اللقاحات والإجراءات الاحترازية زي غسيل الأيدي والكمامة والبعد عن الأماكن المزدحمة. لكن ده بيستخدم كعلاج للحالات الخفيفة والمتوسطة. طبعا ده ما بيخليش المريض يحتاج ان هو يروح مستشفى، لانه بيتم الشفاء في حوالي 50% من الحالات. طبعا ده بيتاخد في اول 5 ايام من المرض، على اساس ان هو مش يعني كل ما كان بيتاخد بدري كل ما كان نتائجه بتكون افضل. طبعا احنا عارفين ان احنا كان عندنا في الاول ادوية بتعالج برضك كورونا، زي عقار الريميديسفير. طبعا عقار الريميديسفير ده ثبت ان هو ما بيجيبش نتائج فعالة، وكنا بنديه عن طريق الوريد. وايضا كنا بندي اجسام مضادة ضد فيروس كورونا ايضا عن طريق الوريد. دي تعتبر اول مرة ان احنا ندي علاج فعال ضد فيروس كورونا اقراص. وهذه الأقراص تعتبر إلى حد ما سهلة في التصنيع، وفي نفس الوقت غير اللقاحات. اللقاحات في صعوبة في تصنيعها، ومش أي دولة تقدر تنتج لقاحات. وبالتالي إنتاج هذا العقار يعتبر خطوة مهمة جدا في القضاء على فيروس كورونا على مستوى العالم. وبالتالي ابتدت الشركات على مستوى العالم تنتج هذا العقار، وابتدت المرضى تاخد هذا العقار. وفي نفس الوقت ابتدى زي ما قلت لكم يحقق نتائج كويسة جدا جدا. نسبة 50% شفاء تعتبر إلى حد ما نسبة كويسة ونسبة معقولة. طبعا في فرق ما بين انك انت اساسا يبقى عندك كبسولات في البيت او في الصيدلية ضد فيروس كورونا. كنا الاول ما عندناش اي وسيلة للقضاء على هذا الفيروس، وبالتالي ظهور المولنوبيرافير ده يعتبر بداية نهاية فيروس كورونا. طبعا زي ما احنا عارفين هذا العقار يعتبر ضد الفيروسات.
يعني ده التطور من أنواع معينة من الأدوية اللي هي ضد الفيروسات، اللي ثبت إن هي جابت نتيجة فعالة ضد فيروس كورونا. طبعا بالنسبة للمضاعفات تعتبر بسيطة جدا جدا، وكذلك الآثار الجانبية بتاعة هذا العقار تعتبر بسيطة جدا جدا. ولكن برضك من ضمن الحاجات اللي لازم ناخد بالنا منها تأثير هذا العقار على الناس، لأن احنا أساسا هنديه بمستوى ملايين البشر هتاخده، وبالتالي فيجب ان احنا يعني نترصد كل الآثار الجانبية بتاعته وناخد بالنا كويس. لأن طبعا مهما كانت التجارب الأولية كانت على المئات والآلاف، لكن دلوقتي الدواء أصبح على مستوى العالم، وبالتالي ملايين من البشر هتاخده. فلا زال من المبكر ان احنا نقول ان هو آمن 100%، وبالتالي هنشوف الآثار الجانبية بتاعته ايه وتفاعلاته ايضا مع الأدوية. في ناس بتاخد أدوية ضغط، في ناس بتاخد أدوية سكر، في ناس أدوية ضد الكوليسترول، كل الأدوية ضد تخثر الدم. كل الحاجات دي هتبان لما ينتشر العقار على مستوى ملايين من البشر، هنشوف تأثيراته على الناس ايه. لكن الاختبارات الأولية أثبتت ان هو آمن بنسبة عالية جدا جدا، وبالتالي تمت الموافقة عليه من منظمة الغذاء والدواء استخدام الطارئ ضد فيروس كورونا، وأصبح الآن متوفر في العديد من دول العالم، وتم الترخيص بإنتاجه في الكثير من دول العالم. وأعتقد أن مصر من ضمن هذه الدول، وأعتقد أن في دول عربية أخرى هتبتدي تنتجه. طبعا انجلترا ابتدت تنتجه، واوروبا ابتدت تنتجه بترخيص من شركة ميرك الامريكية. طبعا وجود ادوية على هيئة اقراص ده مفيد جدا جدا جدا، وبيسهل من القضاء على الفيروس. طبعا احنا عارفين انه سلالة اوميكرون ابتدت تنتشر في اكتر من 100 دولة. اكتر من 100 دولة عندها دلوقتي اوميكرون، وبالتالي اصبح بالرغم ان اوميكرون الاعراض بتاعته ضعيفة، الا ان ده بيحمل ايضا عبء على المنظومات الصحية في مختلف العالم. وبالتالي وجود اقراص زي مولنو بيرافير ده هيسهل جدا جدا من القضاء على فيروس كورونا. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.